ثماش بشر يفهم l'Espérance، الكرة ربح وخسارة مش ربح ربح ربح. عيب اللي قاعد يصير. رمضان، شوال، رجب، شعبان، الاصفر والاحمر يستعرف كان ب3 points، ما ثم شيء جديد. الكاردوزو يواصل في تكارديزو، والمرة هذه كاردز الكبير ما بين عينيه. توا منذر مش قال باش ننسحب، ايش مازال يعمل؟ لا وقف جوارات، لا تكتيك، لا physique، وزيد لهم المشاكل. باش نكون واضحين، ال partie كلعب باردة، سقع الليل على ال gazon sur terrain، شاعلة ميقودة في ال gradins. c'est normal بعد تريح شربك عبات بريك وضربات زلابي وكويس بوقا، يا اخي مازلت تخمم في كورة؟ تحس الجوارات عاملين مزية. بعد جولات ثم حاجة متاع الترجي، رودريغو رودريغيز، l'Espérance تسكر 600 جول على ستاد حمادي رادس. بصراحة assist عالمي بحاجة هكا من ريحة توني كروس، خرجوا هو ضميره قدام ال cage، كان يحب عاد يضيعها، اما يحسب له l'appel اللي عمله في الظهر. بصراحة اصبروا عليه يجي منه. اما بالرسمي شنيا دخله وشنيا craquage وملا كوليغرافي اللي طيشوهم فلامات جماهير باب سويقه، ما يخرج تونس من فقرها وديونها. هاك تشوف فوتو تعبر عجعاجي مش في نصبه مرقاز، المكشخين يبخروا في الجمعية وفي استاد رادس. حتى هي العين حق، ساعات تسمع جحيم الانفيد والامارات تجي طول ما ثم شيء. كان الناس العاقلة ذوكم جحيم، مال البارح اللي في استاد رادس شنيا شيء يعمل الكيف وبس كده شيل.